تعالي لما أقولك على أسهل وأنجح طريقة لكيكة المانجا بتركة بسيطة هتخلي الكيكة فاتحة وهشة وخفيفة. طعمها مميز جدا، جربيها بطريقتي هتعتمديها على طول وطعمها خطير. عارفة لما تجيبي كيكة مانجا جاهزة من الحلواني انت هتعمليها وبكل احترافية وفي البيت وبطريقة سهلة وبسيطة جدا. أنا توتي ودي قناتي. لو أول مرة بتشوفيني فعلي الجرس واشتركي في القناة عشان يوصلك كل إشعار جديد بكل وصفة بعملها في مطبخ توتي. وصفاتي سهلة وبسيطة واقتصادية، شكلها حلو وطعمها أحلى. يلا نبتدي وصفتنا. هبتدي معاكم أول حاجة بالكيكة. الكيكة بتاعتها يعني بصوا قبل ما ابتدي، شايفين لونها فاتح ازاي؟ بتركة بسيطة جدا جدا هقولك عليها في الفيديو. الكيكة بتاعتي بسيطة جدا. عندي كوباية من السكر، سكر حبيبات عادي. على فكرة ده سكر تموين. وشوفوا نتيجة الكيكة في الآخر هتبقى عاملة ازاي بالتركة اللي أنا عملتها. كوباية من اللبن بدرجة حرارة الغرفة. وهحتاج كمان معلقة كبيرة من الخل وربع كوباية من الزيت وبيضتين بدرجة حرارة الغرفة. طبعا طالما استخدمنا بيض لازم نحط فانيليا للبيض. فانيليا سايلة أو فانيليا بواكي، المتاح عندك استخدميه. على فكرة أنا مرة جيت أعمل كيكة وما لقيتش عندي فانيليا، قمت بشرة ليمونة من الناحية الناعمة، عطتني نتيجة نفس نتيجة الفانيليا وأحلى كمان، كانت ريحة الليمون حلوة أوي. ربع كوباية الزيت حطيت عليه معلقة كبيرة من الزبدة. المعلقة الكبيرة من الزبدة دي هتفرق جدا في طعم الكيكة، هتخليها خطيرة، هتخلي ليها نكهة مميزة قوي وطعم جميل جدا. يعني مقدار المادة الدهنية نص كوباية، ربعها زيت وربعها زبدة. أنا حطيت الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، ما سيحتهاش ولا حاجة. هضرب بقى المكونات كلها في الخلاط، وزي ما انتوا عارفين وكل اللي متابعيني انا بعمل الكيكة في الخلاط، ودي اسهل طريقة تعملي بيها الكيكة. في 10 دقايق هتلاقي نفسك عاملاها. بصوا هنا السوائل اللي انا حطيتها في الخلاط، شغلته حوالي 5 دقايق متواصل، وكنت بفصل ثواني كده وارجع تاني لحد ما القوام بقى خفيف وكمان بقى لونه فاتح زي ما انتوا شايفين. هضيفه بقى في البولة اللي هعجن فيها الكيكة. شايفين القوام واللون فتح من كتر الضرب. عندي كوبايتين من الدقيق، حطيت عليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر ونص ربع معلقة صغيرة من الملح عشان تظهر لي طعم الكيكة. قلبتهم على بعض كويس، بعد كده بضيفهم على السوائل بتاعة الكيكة. أنا بضيفهم بالتدريج علشان الهواء اللي دخل السوائل في الخلاط ما يخرجش. دي خطوة بتخلي الكيكة ناجحة وتخليها خفيفة معاكي. كل ما تحافظي على كمية الهواء اللي انت دخلتيها للكيكة، كل ما بتاخدي كيكة هشة وخفيفة. لو انت هنا لسه متابعاني وما عملتيش لايك للفيديو، يلا بسرعة اعملي لايك للفيديو. الدقيق اللي انا استخدمته دقيق متعدد الاستخدامات للكيكة والبسكوت والمعجنات وكل حاجة. لو انت ما بتعرفيش في انواع الدقيق، جيبي دقيق متعدد الاستخدامات، هيبقى ناجح معاكي في اي وصفة انت بتعمليها. دي الكمية الباقية من الدقيق ضفتها وهبتدي هقلب لحد بس ما الدقيق يختفي في السوائل. مش هقلب كتير عشان احافظ على كمية الهواء اللي دخلت للكيكة بتاعتي. شايفين القوام بتاعها؟ لا خفيف ولا تقيل، متوسط. التركة بقى اللي انا هقول لكم عليها دي است- تعتمديها في اي كيكة انت بتعمليها. عندي هنا ليمونة والعصار، عصرت الليمونة على خليط الكيك.
النصين مش نص واحد. ده هيعمل ايه يا توتي؟ ده هيخلي الكيكة معاكي فاتحة حتى لو بتستخدمي سكر غامق او سكر تموين. تركة جديدة لكن هتفرق جدا جدا، وبتساعد برضو مع الخل ان الكيكة تبقى هشة وخفيفة. القوام سايل زي ما انتوا زي ما انتوا شايفين. علقت. عندي صينية متبطنة دهنتها مادة دهنية وبعدين بطنتها بالدقيق، وهبتدي أضيف خليط الكيكة بتاعي. الكيكة بتاخد حوالي 30 دقيقة في الخبز. بحطها الأول على الرف الأوسط وبعد كده بشغل الشواية عشان أديها لون. بختبرها بخلة أول ما بتخرج من الفرن علشان أتأكد إنها تمت النضج. هنعمل مع بعض بقى الكريم شانتيه. أي نوع كريم شانتيه استخدميه بنفس المقادير المكتوبة على العبوة. أنا هنا حطيت نص كوباية من المية الساقعة المتلجة، لازم تبقى مية ساقعة متلجة. ضفت لهم معلقتين من السكر، سكر حبيبات عادي بتاع الشاي مش بودرة ولا حاجة. هدوب السكر بس شوية في المية كده، وبعد كده هبتدي أضيف باكو الكريم شانتيه. لو انت بتشتري الكريم شانتيه سايب، اسألي المحل المستلزمات الحلواني اللي انت اشتريتي منه كمية المية أو اللبن قد ايه على قد كمية الكريمة عشان تاخدي قوام مظبوط للكريمة بتاعتك. هبتدي أشغل الهاند بلندر بتاعي بالمضرب. هضرب حوالي 3 4 دقايق متواصلين كده لحد ما القوام يتقل معايا زي ما انتوا شايفين كده. دول اول 3 4 دقايق. بعد كده هبتدي اخفق لحد ما الكريمه حجمها يتضاعف معايا وتبقى متماسكه وتعمل منقار زي ما انتوا شايفين كده. كده انا وصلت للمستوى المطلوب اللي انا عايزاه يعني، او الوقت المناسب لخفق الكريمه. اهي زي ما انتوا شايفين كده بقت متماسكه. هحضر بقى المانجا بتاعتي. عشان تقطعي المانجا مكعبات اسهل طريقه ليها، طبعا مكعبات كبيرة أو صغيرة دي حاجة بترجع لك. بتاخدي شريحة من المانجا وتعملي فيها خطوط بالطول، وبعد كده تعملي خطوط بالعرض، بعد كده بتقلبيها فبتديكي المكعبات. لو انتي بتزيني تورتة ممكن بقى منجاية صغيرة تعملي بيها كده وتحطيها على وش التورتة. لو انتي بتعملي تورتة فاكهة هتبقى زي بتاعت الحلواني بالظبط. طريقة سهلة جدا جدا. شايفين المكعبات بتخرج بكل سهولة. أنا استخدمت مانجا نعومي. دي أفضل مانجا بتديكي قطع مانجا، بتبقى مسكرة وقطعها وفيها لحم كتير، وفي نفس الوقت بتبقى مسكرة. طبعا القشرة دي احنا مش هنرميها، دي هنحطها في الخلاط ونعملها عصير. ودي كده كمية المانجا بتاعتي. طبعا كمية المانجا اكتر او اقل حسب ما انت، حسب الصينية اللي انت عاملاها وحسب كمية المانجا اللي انت بتحبي تحطيها في صينية الكيكة. الكيكة خرجت من الفرن وكنت اختبرتها وكانت بردت خالص. ولو الكيكة بايتة لتاني يوم ده يكون افضل بكتير، بس انا عشان التصوير بعمل الخطوات كلها ورا بعض. عندي هنا ده بوريه مانجا. اخدت قطع من المانجا وضربتها بالهاند بلندر من غير نقطة مية. يعني دي مانجا بيور. باخد منها كده، شايفين تقيلة هي مش عصير. باخد منها وهدهن سطح الكيكة بتاعتي. هتفرق جدا الخطوة دي في الطعم. كل قطمة هتاخديها من الكيكة هتحسي بطعم المانجا فيها. طريقة سهلة وناجحة وبسيطة، طعمها حلو جدا جدا. لو انتي لسه متابعاني ما تنسيش تصلي على النبي، وكمان تعملي لايك واشتراك للقناة عشان يوصلك كل إشعار جديد بكل وصفة أنا بعملها في مطبخ توسي. حطيت طبقة من الكريم شانتيه بس التليفون وقف في اللقطة دي. أنا حطيت كمية الكريم شانتيه كلها وبعدين هضيف قطع المانجا. وزعتها بقى كلها بالتساوي كده على سطح الكيكة. مش عايزة أقول لكم قد إيه كان طعمها حلو قوي قوي قوي. يعني كل اللي يدوقها يحس إنها جاهزة مش أنا اللي عاملاها.
حقيقي جميلة جدًا، جدًا، وهتبهر كل اللي هتدوقيها له ومتأكدة إن أنتِ هتعتمدي الطريقة دي. ده كده شكلها. هابتدي بقى أزيّنها، حبيت أغيّر بس من اللون الأصفر ده أكسره كده بتزيين بسيط، حطيت قطع من ال الكريز. دي خطوة اختيارية، بس أنا عشان التصوير حبيت أعمل شكل حلو للكيكة يعني. طبعًا الكيكة دي بتتقدّم باردة، يعني أنتِ لو عملتيها بالليل تقدّميها بقى لضيوفِك بعد الغدا حلوة جدًا، جدًا، طعمها بيظهر أكتر لمّا بتبات. بس أنا زي ما قُلت لكم في التصوير أنا حملت كلّه ورا بعضه، بس إحنا فعلًا كلناها تاني يوم كان طعمها خطير. عارفين أنتم جاتوه الفاكهة الغالي اللي بيبقى طعمه حلو ومميز وما بتنسيش طعمه؟ الكيكة دي زيّها، وده كده شكلها. طبعًا بتتقدّم باردة، أنا ما دهنتش المانجا أي حاجة، ولا جيلاتين حلويات، ولا جيلي تلميع، ولا حطيت حتى جيلي، لإن إحنا كنا هناكلها على طول يعني، لكن لو أنتِ هتبيتيها لضيوف أو حد لسه هياكل منها تاني يوم، في وقت بقى يعني أكتر من ال12 ساعة، ادهني بقى الوش كده بجيلي مربى فراولة أو جيلي فراولة، حاجة كده تدّي لمعة للفاكهة وعشان لونها ما يغيّرش. بس إحنا أساسًا ما لحقتش تقعد عندنا، أكلناها كلّها. بسم الله ما شاء الله طلعت تحفة وطعمها حلو أوي، طعمها زي الجاهزة وأحلى، مقاديرها بسيطة وطريقتها بسيطة، أتمنى تجرّبوها وتكتبوا لي في التعليقات، واللي يجرّبها بطريقتي يدعي لي دعوة حلوة. إيه رأيكم في شكلها؟ قولوا لي شكلها عاجبكم والّا لأ؟ وأنا أقول لكم طعمها، طعمها فعلًا خطير، فوق الخطير كمان. زي ما أنتم متعودين دايمًا أنا باقدّم لكم وصفات سهلة وبسيطة تقدروا تنفّذوها وبمكونات من البيت، وكمان باقدّمها بشكل حلو، وكمان الطريقة بسيطة وسهلة والإمكانيات يعني إيه، أي حد يقدر يعملها. المانجا كتير دلوقتي، يالّا الحقي اعمليها، إن شاء الله هتعجبِك جدًا، جدًا. شايفين بقى الكيكة فاتحة إزاي وخفيفة جدًا، جدًا، وطعمها حقيقي حلو أوي. أتمنى يعني لو كنت أعرف أدوّقها لكم كنت دوّقتها لكم. الكيكة شربت من صوص المانجا